لو أننا لم نفترق لبقيت نجما في سمائك ساريا، وتركت عمري في لهيبك يحترق. لو أنني سافرت في قمم السحاب، وعدت نهرا في ربوعك ينطلق. لكنها الأحلام تنثرنا سرابا في المدى، وتظل سرا في الجوانح يختنق. لو أننا لم نفترق، كانت خطانا في ذهول تبتعد، وتشدنا أشواقنا فنعود نمسك بالطريق المرتعد. تلقي بنا اللحظات في صخب الزحام، كأننا جسد تداثر في جسد، جسدان في جسد نسير. وحولنا كانت وجوه الناس تجري كالرياح، فلا نرى منهم أحد. ما زلت أذكر عندما جاء الرحيل وصاح في عين الأرق، وتعثرت أنفاسنا بين الضلوع وعاد يشترنا القلق. ورأيت عمري في يديك رياح صيف عابث، ورماد أحلام وشيئا من ورق. هذا أنا، عمري ورق، حلمي ورق، طفل صغير في جحيم الموج حاصره الغرق، نجم أضاء الكون يوما واحترق. لا تسأل العين الحزينة كيف أدمتها المقل، لا تسأل النجم البعيد بأي سر قد أفل. مهما توارى الحلم في عيني وأرقني الأزكال، ما زلت ألمح في رماد العمر شيئا من أمل. فغدا ستنبت في جبين الأفق نجمات جديدة، وغدا أراك على المدى شمسا تضيء ظلام أيامي وإن كانت بعيدة.